زبيدة اسمعيني، حاسة بالذنب لأنك قلتي لي إنك مو منيحة، بس ما قدرت ساعدك لأني كنت خايفة على نوشي، رحت نسيتك. بتمنى تسامحيني. شو عم تقولي مرت عمي؟ ما كان قصدك تعملي هيك. لا تحسي بالذنب وتعتذري، اتفقنا؟ ايه انتي معك حق، ما كان قصدي ابدا، بس هلا اذا احسان اتصل ما تقلي له شيء، لانه مثل ما بتعرفي هو لحاله بالغربة، ما في داعي نعصبه بلا سبب، وقلي له انك منيحة. ماشي بنتي؟ ماشي. ايه وشوفي ما شاء الله الصبي بيشبه احسان، وابن عاصم بجنن كمان، حبيتهم كتير، وليكي ابنك بيشبه جده. ألف الحمد لله إنه عطاني هالأحفاد الحلوين. بس بدي تكوني منيحة وترتاحي هلأ. ايه واسمعي بنتي، ما رح تجيبي سيرة لإحسان، اتفقنا ما؟ يا روحي ما شاء الله.